Morocco. عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم، مرحبا الف مرحبا. كي دايرين؟ ماش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ ايوا اخوتي، انا سميتي ريكي يحيى من جنوفا من ايطاليا. يحيى هذا هو الاسم اللي مغربي اللي عندي. ايوا اخوتي، انا طلياني 100%، ما عنديش شي اصل مغربي وما عنديش شي اصل اخر في اي بلدان اللي اخر عربي. ايوا اخوتي، انا طلياني 100% وقنسقن في ايطاليا، في جنوفا، كما قلت لكم. ايوا اخوتي، انا درست وتعلمت اللغة المغربية مع شي استاذه مغربية، مع المدرسة صابا Successful Learning. وصافي خوتي خواتاتي، دابا كنهضر باللغة المغربية معكم، وكنهضر معكم باللغة المغربية، كنهضر باللغة العربية. ايوا خوتي، شكرا لكم، شكرا لكم، خوتي خواتاتي، شكرا لكم كاملين كاملين. وصافي، خوتي خواتاتي عربي، وخوتي خواتاتي امازيغيين، وخوتي خواتاتي مغربيين، خوتي خواتاتي، في اي بلدان اللي اخر. ايوا، شكرا لكم. انا كنشكركم بزاف على دعمكم اللي حطيتو، وشكرا لكم، شكرا لكم. وكنشكركم حتى لصاحبي نور الدين، باش الدعامه، و حتى صاحبي شنو سميتو مصطفى. وشكرا لكم، شكرا لكم، وكنشكركم، كنشكركم، كنشكركم بزاف. ايوا صافي، السلام عليكم خوتي خواتاتي كاملين، ربي يخليكم كاملين. صافي، وكاع المغاربة.